راح نشوي هالدجاجات. ماما قالت له اقتراح، روح اسأل هالفلاح، ممكن عندي كم فحمة حتى نطبخ هاللحمة. أيوة هلا هلا. أيوة بعد الأكل نتسلى ولعبنا كورة سلة. ماما عملت هالبوصة سويناها عالبخار، وقعت الكورة في البير. طيب هلا شو حيصير؟ بابا قال اتركوها، حمودة عيط جيبوها. يلا العب. أيوة لما خلصنا الطلعة حكينا من عمو الفزعة، عجلنا طلع مبنشر، العمو قالنا ابشر. لما وصلنا على البيت نمت بسرعة وما حسيت. شكرا بابا على الطلعة، خلص النهار بسرعة. أيوة هلا هلا. أيوة أنا مرة مع أهلي نشوي ونعمر دلي. بابا طلع ناس الفحمات كيف رح نشوي هالدجاجات. ماما قالت له اقتراح، روح اسأل هالفلاح، ممكن عندي كم فحمة حتى نطبخ هاللحمة. حبيبي بيبي TV، اشتركوا الآن.